السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرحبا بكم جميعا. إذا في هذا الفيديو هذا غادي نحاول نقوم بتصحيح ليكزيرسيس ديال لا تيرموديناميك اللي كان جا في الامتحان الخاص بتوظيف أساتذة التعليم الثانوي تخصص علوم فيزيائية لسنة 2018 وغادي نبداو بقراءة لينونسي ديال ليكزيرسيس. Donc une mole de gaz parfait subit la transformation cyclique suivante. عطاونا واحد لو غاز qui subit la transformation cyclique suivante. Donc la première transformation, il y a une compression isotherme à la température T de A à B. Un échauffement à volume constant V2 de B à C. Et la troisième transformation, c'est une détente adiabatique réversible de C à A. On posera A égale à V1 sur V2 et gamma كما كتعرفوا فهو كيساوي CP sur CV. Donc la première question, le cycle décrit par le gaz dans un diagramme PV est. إذا قالوا لنا نحددوا فين هي لا ريبريزونطاسيون ديال هاد لو سيكل هذا في لو دياغرام PV اللي كيتسمى دياغرام داماغا. دونك نبداو بلا ترانسفورماسيون AB. قالوا لنا بلي ان لا ترانسفورماسيون AB سي une compression isotherme. وغادي نشوفوا هنايا في الحالة A واش AB s'agit-il d'une compression isotherme. Donc كما كتشوفوا AB oui c'est une compression. شنو هي compression؟ compression هي ملي كيكون V كينقص و P كيطلع. Donc compression isotherme. aussi في الحالة B كذلك AB c'est une compression isotherme. هذا كيتسمى isotherme و compression ملي كنمشيو في المنحى ديال V كينقص و B كيطلع. إذا كما كتلاحظوا بلي أن الحالات كلهم فيهم في لا ترانسفورماسيون AB كومبريسيون ايزوتيرم. غادي ندوزو لا ترانسفورماسيون الثانية اللي هي ان échauffement à volume constant de BS à C. نشوفوا لا ترانسفورماسيون من B ل C واش فيها فوليوم كونستون. وباش يكون عندي في كونستون يعني خصو يكون عمودي عليه بحال هكا، يعني في ما كيتغيرش. مثلا هذه هي بي وهذه هي سي. هذه هي لا ترانسفورماسيون ايزوكور او لا ا فوليوم كونستون. نبداو بالحاله ا. لاحظوا لا ترانسفورماسيون بي سي عطاوها لي هنايا ا فوليوم كونستون. شوفوا في ما كيتغيرش حيت لو فوليوم في الحاله بي هو نفسه في الحاله سي. اذا هذه كتحقق لي الشرط. نمشيو هنايا نشوفوا لا ترانسفورماسيون بي سي. شوفوا واش عندي هنايا ان ترانسفورماسيون ايزوكور. شوفوا واش في ديال ليطا بي هو نفسه في ديال ليطا بي. دونك نو. دونك هاد الحاله مستبعده. نشوفوا ليطا سي واش عندي ترانسفورماسيون ايزوكور بي سي. لاحظوا بي سي واش ايزوكور واش في كونستون لا. اذا كنستبعد الحاله سي. ندوزو للحاله الاخيره لا ترانسفورماسيون بي سي واش في كونستون لا. هنايا عطاوني ترانسفورماسيون ايزوبار بي هو اللي كونستون دونك دي مستبعده. اذا كتبقى ليا ا هي صحيحه. دونك لو سيكل ديكري بار لو غاز دون سو دياغرام هو اللي ممثل في لا ريبريزونطاسيون ا. ندوزو لا دوزيام كيستيون. السؤال الثاني كان هو لي زيكسبريسيون de P2, P3, T' en fonction de A, P1, T et gamma. إذا قال لي نحدد P2, P3, T' بدلالة هاد لي فاريابل ديتا. وكما كتشوفوا بلي أن هاد لي فاريابل P1, T هما لي فاريابل ديال الحالة A. دونك باش نحسب P1 غادي نستحضر لا ريبريزونطاسيون AB. دونك la représentation AB عندي في l'état A la pression نعم P1 le volume V1 et la température T. ندوزو l'état B عندي P2 V2 T. donc la transformation s'agit-il d'une transformation isotherme يعني T يساوي constante. وغادي نستحضروا ليكواسيون ديتا دان غاز بارفي. بما ان هذا غاز بارفي غادي نستحضر ليكواسيون ديتا اللي هي P1 V1 égale à N R T.
وبما انهم هنا قالوا لي اون مول يعني ان كيساوي واحد، كتبقى لي بي واحد في واحد كيساوي ار تي. نمشيو لليكواسيون ديتا في الحالة بي، بي دو في دو إيتيغال ا ار تي حتى هي. إذا بي واحد في واحد كيساوي ار تي، بي دو في دو كيساوي ار تي، يعني بي ان في ان إيغال بي دو في دو. حنا بغينا نستخرجو بي دو، بي دو يساوي بي ان في ان سور في دو، وعطاونا هنايا في المعطيات ا كيساوي في ان سور في دو. إذا بي دو كيساوي ا بي ان. ونشوفو واش نقدر نستبعد شي احتمال. إذا بي دو ا بي ان، بي دو ا بي ان، بي دو بي ان سور ا. إذا سي كنشطب عليها. إذا كيبقى ليا الاحتمال ما بين ا و بي و دي. وغادي ندوز الآن لحساب بي 3. بي 3 كما كتلاحظوا فهي من لي فاريابل ديتا ديال الحالة سي، يعني غادي نخدمو لا ترانسفورماسيون ا سي أو سي ا. C avec les variables d'état P3, V2, T', l'état A, les variables d'état ديالها هي P1, V1, T. Donc هاد la transformation هادي c'est une transformation adiabatique réversible. Transformation adiabatique يعني PV gamma égale constante، بما يعني أن P3 V2 à la puissance gamma égale à P1 V1 à la puissance gamma aussi. إذا بغينا نجبدو P3. P3 égale à P1 V1 sur V2 à la puissance gamma. Et puisque V1 sur V2 égale à A, donc P3 كيساوي A à la puissance gamma P1. هنا لقينا P3 ونرجعو للاختيارات ديالي. دونك P3 A gamma moins 1 P، يعني A كنشطب عليها كتبقى ليا B و D. دونك بالنسبة للسي راه شطبت عليها من قبل، كيبقى ليا الاختيار ديال D وديال B. ندوزو لحساب تي بريم. وباش نحسب تي بريم غادي نرجعو لا ترانسفورماسيون ديالنا ديال من بي لسي. بي 2 في 2 تي سي لي فاريابل ديتا ديالها بي 3 في 2 تي بريم. هاد لا ترانسفورماسيون هادي هي سي اون ترانسفورماسيون ايزوكور، يعني في 2 في كونستانت، في كونستانت. وغادي نديرو ليكواسيون ديتا في هاد الحالة هادي بي 2 في 2 إيكالا ار تي في ليتا سي بي 3 في 2 إيكالا ا ار تي بريم. دونك نكونسيديريو هاد ليكواسيون نسميوها المعادلة واحد والمعادلة جوج. غادي نحسبو 2 سور 1. شوفو إلا درت المعادلة جوج على المعادلة واحد غادي نلقى بي 3 في 2 على بي 2 في 2 كيساوي ار على ار كتمشي كتبقى ليا تي بريم على تي. حنا بغينا تي بريم كيساوي تي فوا بي 3 على بي 2. كنختزل في 2 في 2. تي بريم يساوي تي. كنعوض بي 3 بداكشي اللي لقيت. لقينا في بي 3 ا غاما بي 1 ا غاما عفوا. دونك تي بريم يساوي تي. بي 3 لقينا ا غاما بي 1 بالنسبة ل بي 2 ا بي 1 ا بي 1
كنختزل بي ان بي ان، كتبقى ليا تي ا غاما موان زان اولا ا غاما موان زان في تي، تي بريم ا غاما موان زان تي. وإذا الجواب الصحيح هو بي، وكنشطب على دي. كتبقى ليا أو كيبقى ليا السؤال الأخير اللي هو les expressions du travail WAB reçu par le système dans la transformation AB et du transfert thermique QAB correspondant sont. Donc قال لي نجبد لو travail. إذا كما كتعرفوا أن لو travail élémentaire égale à moins P dV. Donc le travail AB كيساوي moins l'intégrale P dV. Et comme vous connaissez aussi que la transformation من A ل B c'est une transformation isotherme، يعني T كيساوي constante. T كيساوي constante يعني P خصني نكتبو بدلالة V، P متغير. إلا رجعنا لا ترانسفورماسيون ديالنا AB، لاحظوا عندي هنايا P1 P2 V1 V2، يعني بجوج بهم متغيرين. ما يمكنلياش نخرج بي من لانتيغرال حيت ماشي كونستون، يعني غادي نستخدم ليكواسيون ديتا اللي هي بي في كيساوي ان ار تي، بي في ايكالا ار تي بويسك ان كيساوي واحد، بي شنو كيساوي ار تي على في، وكنعوض دبليو ا بي موان لانتيغرال ار تي. علاش درت تي؟ حيت هي لا طومبيراتور بالنسبة للحالة A وكذلك B كونستونت، ار تي على في دي في كيساوي موان ار تي غادي تخرج لانتيغرال دو دي في سور في هي لوغ في من في ان حتى ل في دو، يعني من في ان ديال الحالة A ل في دو ديال الحالة B يساوي موان ار تي لوغ V2 sur V1. نقلب لي بورن او نقلب هنايا، نرجع المقام للبسط والبسط للمقام، وغادي نحيد لو سيني هنايا. اذا ار تي لوغ V1 sur V2 اللي هي ار تي لوغ ا دبليو ا بي كيساوي ار تي لوغ ا. ونشوفوا الاختيارات اللي عطاونا هنايا، ار تي لوغ ا موان ار تي لوغ ا كنشطب على بي، ار تي لوغ ا موان ار تي لوغ ا كتبقى ليا ا و سي. ندوزو لكيو ا بي. دونك عندنا لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم، يعني دلتا يو كتساوي زيرو، اللي هي كتساوي دبليو ا بي بلس كيو ا بي، بما يعني ان كيو ا بي ايكالا موان دبليو ا بي اللي هي موان ار تي لوغ ا. دونك كيو ا بي moins RT، donc RT log A moins RT log A. إذا الاختيار الصحيح هو C، وكنشطب على A. وهكذا انتهينا من التصحيح ديال هذا التمرين هذا، وإلى قادم التمارين إن شاء الله.